فقرنيا حيسخي مصامد حيسخي نغرغن اتسابسي تاي حمل سمعلو كتفلتي خالخ ينافقك دو اينافقك كتفلتي خالخ كتغبر يوم زلك نغر حمل لك يسمعك دو سلا كورات خطاتلتي لما عنت لهم تلمود لفقراوي هوتن كتقم يو لحسب هو حساب حيزلخن مسيانيخو እዚ ቪዲዮ ዝካ መጨረሻ በመከታተል ካብዚ ቪዲዮ ተረብሕት ልክትኾና ይጋብዘክን ለኹ ለዚ ቻናል ሓደሽት እንድሕር ኮይንክን እዚ ቻናል ሰብስክራይብ ላገበርክን ቤተሰብ ክትኾና ይጋብዘክን ለኹ لما عنتي حيزرخن لمصاف حساب تايو لكتنا فقر له حجوز ونجارات مكناتهم بزح سبب ريليشن مسريتو فقراو هيوت مسريتو نجرجن ولا اتمصام الدخي سمعيتو مولو بمولو فقر حيزولنا هاللي نجرجن اتسمعيتو نخيان صبارقو زعاغتو زخونه نجر الله وي دما ناتي عوشت نزلو سمعيت نخيزز زغورم نجرات الله نسخك تحجزو يلك ازي قدم قدادم كتفلتو يللك ነገር ይሶ ሓደ ሰብ ክናፍቀክ እንድሕር ትደሊ ሆንከ ሓደ ሰብ አፍቂሩ ክንድሕር ላይ ናፍቀክ ወይ ደማ ፎቲኪ ንዓኸየ ዝደሊሉ ሓሪክ ናሃለ ግን ከም ዝናፍቀክ ክትፈልጥ እንድሕር ላይ ኸይልኺ ክትገብሩ የምልግባክ ነገር ነው እተና መጀመሪያ ነገር ክነግረክ ሓደ ለፍቀረክ ሰብ እንድሕር ክናፍቀክ ክትገብሩ ይለለኪ ከመይ ከም ትቀርብዮ ከመይ ከም ትድውሉሉ ክትፈልጥ ክትኸለኒክ ብዙሓት አዋላት ነው نحاد ودي يفكروا سون يفكرن فقراوي هيوت يمسرت مور نسن سلازنافقا ويدما نسخ مور سلالتنافقيو تقولوا تاي كتدولوا تدلي كترخيو تدلي بكا every day تشوجيو تردي خلني ديليت نايخ بتعمل العقل يخونمو ناتو ديليت لكي يسمعوا اتاوشتو زلو سمعت نخير الدو نافقوتو نكي يسمعوا تقولوا يلا سو كمي كم تقربيو كتفلتك تخلنيكي اندحر ديستانس هاليكم اندحر ناي رحقات ريليشن اندحر اون غيركم اندحر ويدما تمرح اندحر هاليكم كتقولوا يلا لك تايو هام يختدولوا للخي اما عالت لا دول خلا چرانا بيز تقولوا يدخي ማለት ወዲ በባህሪው ናባሉ ጊዜ ይደልዩ ምሳወዳት ምስ ጀምዑ ምናም ክጫወት ይደልዩ አብዝ ማእኸል ዝል አይ መረጽኻን ይደኻል ለይተፍቅረ እንዲሆንኻ ለምንታይ ጊዜ ለይትበን ምናም ትብል ይብልኺ ክነግረኪ እዚ ኮን ተደሊኺ መጀመሪያ ንሽተ ቀንስ ተብል ጥፍት በፍላይ ሃምዝ እንድሕር ተሰሚዕዎ ኮይኑ በፍላይ ሃምዝ እንድሕር ይኽሉ ኮይኑ ማለት እዩ ሶ እዚ ሰብ እዚ ንሽተ ጥፍ እንድሕር ይልኽዮ ኮይኑ ኖስ ክገብሮ ክኸልኒዮ ካሱ ተኾይና ጠፊያ ኢሉ ክድውሉ ሽዑ ክትነጋገሩ ክትኸልኒዮ عندحر لي هون فاتا لها خيو كساب لا فك مال تنافقو ነገር ኮ ባይዘوي مساخال نبره نشتي بقى تسونو تلخا خاتنافق امبي مساخال له ነገር ምንም ነገር አይተናፈቆይ ሶ نشتي አቀራረባኺ አድዋወላኺ ከመይ ከመሆኑ نشتي ምጥም ተብል ትኸለኔክ እዚትና መጀመሪያ እትመበል ኻላይ ለለክ ነገርክ ትገብሩ የለለክ ነገር ሐሳብ ማለት ምስ መጻምድኺ እንደሕር ናፍቆት ለይስምዖሎ ክትገብሩ የለለኪ نشتي ቁጥብ ኾኒ ግልጽይ ትኾኒ ሁሉ ነገር ከዘርፍኪ ይፍኻ አይትንገሪዮ በቃ ቀደም ድሕር ሁሉ ነገር ትነግሪዮ ነር ኮይንኺ ኸዝናፍ ናምንፋቅ ስሜት እንድሕር ለይስምዖሎ ኮይኑ ሰብዚ ቁጥብ ትብሊ ሃመይኒኽ ምናምን ኢሉ ብዙሕ ነገር ክትያክተሎ ንሽተይ ነገር መልስሉ ስለ ቤተሰብ ምናምን ክትያክተሎ ንሽተይ ነገር መልስሉ ኣብዚ ሰዓት ሱታይ ይኹን መስለኪ በቃ ለሆነ ሚስጥር ነገር ለሎ ይመስሎሞ ሚስጥር ለሎ ነገር ከመስለካተሎ እንደገና እሱታት ክትፈልጥ ይኻ ትደሊ ኣብዚ ሰዓት ሱ ክናፈቀክ ይደሊ ኣብዚ ሰዓት ሱ ለአኽ ሓስብ ይደሊ ኣብዚ ሰዓት ሱ ከይፎቴ لأخم حسابي جمر مالت لأخي حاسب له مالت لا indirect نافقوتي حاضر له لأخ لاب سلسلة بلو على قطري ودما لأخ لاب سلسلة بالحادر قطري كرخبك كوقعك كريكي للي سو نشته مستر محاز غالي كل ነገር ግልጽ አይተጎሪዮ ሁሉ ነገር ለክሪዮ አይተጎሪዮ ድኽመትኺ ሓጎስኺ ጽባቕኺ ማለት እዘል ነገር ከለኹ ግን ክናፈቀክ እንድሕር ላይ ይኽሉ ይፎትየክዩ ወይ ይፍቅረክዩ ግን እዚ ሰብ እዚ እንድሕር نافقوت لي تسمعوا نجانا ندحر لي بلكي ممليس ندحر لي يدوللخ ወይ ደማ ክሬክ ندحر لي بلك ኮይኑ ኣብዛት ዓሳስ خل زي انا ነገር ندحر ኖትስ ገርኺያ ندحر استوعيل خيا ኮይንኺ ክትገብሩ የለለክ ታይ ንሽቲ ይቁጥበሊ ለኾነ ነገር ክትያክተሎ በቃ ቶታሊ ዝርግፍ ቢል ኸይትንገሪዮ በቃ ለምንታይማ خذكو مبزحت يساب يغانا ميت يغب سو ابز ماخل كوغعل دل ነገር ነው ሁሉ ነገር አውቂ ሐወድኻ ምናም በቃ ቻው ምስተባሃልኻ ምስተሰብ ተሐስበሉ ምንም ነገር እንደህር ለየለ ኦሬዲ ድብረካዩ ተረዲኸኒ ስለዚህ ስኸለት ገብሩ የለለኪ ንሽተ ሁሉ ነገር ዝርግፍግፍግፋ ቢል ኸይትንገሪዮ በቃ ሓደ እዚ ወሳነ ነገር እዩ ስለ አኸልከ ሐስብ ይገብሩ እዩ ለተሐበ ሚስጥር ሐምለሉ ልክስምዖ ይገብሩ እዩ ኣብዝ ማኸልሱ ተይፎቴ ስለ አኺ ሐስብ ይናፍቀክ እዩ እዚ ትመበል ኻላይ ኦፕሽን እዩ እትመበል ሳልሳይ ለለክ ነገረክ ለሊ لتوسنا سبيس هاويو لغقبليو ندحر تنافق دلي خوينخي እዚ ሰብ እዚ
እፍግፍግ አቢልክ እንድሕር ሒዝኺ ኮይንኺ ዋላ ይፍቅርኺ ዋላ ይፍተኺ ዋላ ብዘይ በኣኺ ምንም ነገር ክርኢ ለይኽእል ሰብ ይኹን ግን ናፍቆት ኣድላይ ስለልኾነ ተረዲኸኒ ሶ ንእሽተይ ለቐቐብል እዮም لمنم نجار أي تجدديو دولة اللي لا الخي أي تجاقجيو نجانا لا الخي أي تجاقجيو منم نجار أي تلمنيو at least مالتي نجارات كاو كساو زمزو نيشتي سبيس فتاري نيشتي نجانا سكعل بلاك سخسوغالي اسكعل دولة الخسوق سوغالي تكست سو مجمرها اسكعل للأخر سخسوغالي التوسنا نجار سوق باليوم عفز ساعات سو نوتس كجورم يزوم نجارات سو سو كدولة الخيو عفل دولة الخساعات كنت سبوق زي حلفي على تجانخهم جزيجن قنجو جزي حلفي مكنياتهم next day لا أخي زو مومنت زو ما أنت كنافعه مالتيو عند حر لا يخوينو جن لما أنت لنا جانت ولا السخي next day للسخن جانت ولا عند قاص على السخن جانت ولا منام يخونو حر جزي تايخون مسلكي كله نجر كأخي كسب بيخون الزسابزي كله نجر سي السخ كسبت ولي كسب بيكي خاليو مكنياتهم يلم دولو باخ بقى السخن جان عند حر لا يقول خيوسي بقى منم نجان الكيب لك خاليو السخن حر لا يدوي خلوسي كدولة الخيو اللي كي خالي خاليو يفكرك كويو بزوحات سوات همز عين تشجري قدمه سلال الفكر هو سلال الفوت هو زخولا سلال نجانا سلال هو سلال دول هو تكست سلال صحف هو أنا كل فقر يلو هو لمن تأيسو همز اللي يخون همز اللي بلا قولات معاتي يعني باي زوي سو السخلة كابز زح حدا جا ويدما إذا نقدر بليمستو على الكام مقبر كتخطى بكتخلني أكيد حدا سب لما عن تندحر دوي الخلو ناجا at least السوق دوي الخلنيو نمجي مرة برنامج السخن نجانا ندحر الغي next day السون نجانا كبل خلنيو كنقرأكي أبريليشن من نففاق عند حر ليولو منم كجبر الخيخالي زسابزي honestly even تامين لكيخون الخيخالي so زي تسهل ساي حسابي تمبل رابع عيلة لك نقرأ كل دلتايو نخلو نجار خي إذا مبل سال ساي بوينت عند حر خي ياخون خي نشتي لغة بريونيكي خزل لك نقرأ كل دلتايو just لخلو نجار الشيء تبالي كل سلطة يقك نجار accept تقبل أي تقبله كل نجار سي بقى الشيء توليه كنقرأ كي just اندحر لي خوينو سي نجانا اندحر لك even عارف زنا مجمرة ليفل السخن نجانا منامن أي تبالي لك تمبل خال على السو program قبل جبرو جيزي كل جيزي شيء اندحر تبل خوين خي النعي قبل بالك اندحر تمثل خوين خي بقى بقليلو كجني كهمل خير سل الفلت لبو ترجع السوق يلبل مكنياتهم نافقوت كست تتسمعني نسبة كان عيب لا تجري ولي كبلي خاليو سو ناي خنجر عونات خفقات لتدرخ حامل خونك فلت خلنيو السخي الشتاء الخبتشا نجرات خون حامل خال السولك ليتموت شوية نجر أي موت شوية لو ما أنتي يبلكمو بقى أوكي السوق متشوية نجاني ناي الخسخي زنافقوت خيسة صوت بدي just السول أزك سموعك خلنيو السول نعلا ولك نحر تمس خد لا ولك نحر تخدي تكست أو صحف كل ساعات نحر لملس منام نحر خوينو نشتي أنتني قبل حال زي السخب على كنقرك بعد خمالتي تكست صحف له مو وي واتساب كوني خل وي تليجرام كوني خل وي فيسبوك بقى بخول بحال بالخونة سوشيال ميديا تكست تجور له مو إذن ليه لسه كوعلت له تايخون مسلكي تنا بقى عصرت جزي سلك خشك تجوريو عصرت جزي سلك خشك تجبر له مالت لل تنافق يلا مالتي سو بقى إذا إكسايتمنت خيوس خلو ديليت خيوس خلو مالتي سو إذا لو أوف أتراكشن يباي زوي لخونا ساعات بقى أوف خوني مالت لايك همزي الشيء تبالي لخونا ليه تقبليو نجار يحلي السون عكلك تلو ليه تخريو نجار يحلي مالت أو كله يخدي بال مالته يخوني جن بقى السخل إنك حكي كله نجار دسك لك يوم مالته يخونيكو سو زوم نجارات اليوم أستوعب اليوم اتمبل حمشاي لك نجركي مستجانهم مساخي جيزك حلفت الله ويدومو بتليفون توقعت لهم وي بسوشيال ميديا بفيديو بمنام توقعت لهم فقر أجلال زخالي just لا واخ كدول لا واخ كجني كمان تان تدلي خونخي فقر أجلال زا فقري أوها هبا خالي هم غير خز مسام الدخس فقر هم غير خطويو فقر هم غير خطقلتنو تردخني سو زيوم نجارات لك تنافق يجورك فقر مسرح خالي مسو خوين خي هم غير فقر تسرح الله زي فايب هم مسح كونتلو شايد ستيت لهم هم الخطريو هم الخطوقعيو مالت مبزحتين أحوات رابع زوي أنا just أنتن اللي يجورو همز لي يدقفو نجار كنجركي just يمز عمو حمل عويو ويدمو لخونا سو كومنيكيت حمل جورو مس عمدن دحر كومنيكيت الجبرة خوين that's wrong بتاعنا جيجاي هم يقبري مس عمد دخل كومنيكيت تجورو لوي خاليو حدا حنت جوربيت خوي دم حنت بيت سو كومنيكيت تجورو لا
خالي ويمن أصحاب تخوي معباي حوخي تردادوا له من قدل تفلالي لك حامورة لا جست مس عمد كونتلو نانجا جراخي قالات التعاقم خي فقرا وهاب خي أرى يا خي إنك سكاسي كل يوم تدميرو لك تنافق يجبروا تردي خني عول تجانهم ساعات فقر مسرح مستيو عول تجانهم ساعات فقر مجلس مستيو مكنياسهم اتجزي ناخلتيهم إن ناخلتيهم بتشايو فقري إنفولف الجبر له ساعاتيو فقري تمجاجو له ساعاتيو سو هم غير خي هم غير خيو هم غير فقري خيو next day بقى نجانا لك ملاكي ودمو next كدول الخي انت حرت تدلي خوان خي فقري هم غير خي تصرح لخي فقري هم غير خي تويا لخي فقري وهاب خامي أقلال خامي سو ما تشور تخون تقال ليكي أزي لكتنافقي لحق زخون جرات يوم نلوم عند حساب زينيرو كسامو داتا مساي سلال سنحخن يغني لي زي فيديو ندحر تموتشي كن خوين لا لايك مقبار كيتر ساعة لزي channel زي حدشت ندحر خوين خن زي channel سبسكرايب لا جبر خن بيت سوك تخونا بتدقاقان بللقاو فيديو تات تربحت لك تخونا يقاب زكن لخو سلام